السلام عليكم اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نوجد معكم واحد الوصفه ديال العدس. بالنسبه لهاد الوصفه للناس اللي عندهم فقر الدم الحاد، صراحه زوينه هاد الوصفه. عندي تما العدس البلدي مغسول، وعندي القرعه الحمراء، وعندي واحد البصله صغيره. هاد القرعه الحمراء فيها فوائد كثيره لفقر الدم. عندي التوابل، التحميره وشويه البصل والكمون الملحه والربيع. صافي غادي ندوز لطريقه التحضير ساهله. كما قلت لكم اخواتي، هاد الوصفه هذه ديال العدس مع القرعه الحمراء كنديرها يعني ولدي مريض عنده فقر الدم الحاد. نتمنى يا ربي يجيب الشفاء لينا ولجميع المسلمين. قالت لي واحد السيده وكنديرها كنطيبوا ليه هكا مره في الاسبوع. المهم انا الزيت البلديه سالا ليا، ضروري يعني ديروا زيت البلديه لا كان من الاحسن. كنديروا بصيله هكا مع شويه الزيت نخلوها تشحر. من بعد نضيفوا القرعه، صافي نضيفوا التوابل الربيع نخليهم يتشحروا. بعد ما تشحرت لينا مزيان، خلو يعني ديك البصيله مع ديك القرعه والتوابل يتشحروا مزيان. ديك القرعه فتي كتجي حلوه زوينه في ديك العدس. صافي بعد ما يعني العدس من طبيعه الحال مغسول مزيان، صافي نضيفوه حتى هو نخلوه شويه يتشحر شويه. صافي ونضيفوا الماء الكافي اللي غيطيب لينا فيه العدس. نتمنى هاد الوصفات يجربوها الناس اللي عندهم فقر الدم، يعني يتبعوها. صراحه متبعه لي بزاف الوصفات للابن ديالي بفقر الدم. كما قلت لكم في واحد الفيديو ان شاء الله نعاود لي التحاليل ولا لقيت شي تحسن غادي نشارك معكم النظام الغذائي اللي درت لولدي، يعني مده شهر مخرجه لي الطبيبه. ونشارك معكم ايضا الوصفات اللي كندير ليه. بالنسبه للعدس البنات، بالنسبه لهذا الفقر الدم، من تصيبوا هذه الوجبه، يعني من يتناولها الانسان اللي معيان مباشره يشرب معها عصير ديال الليمون باش كيثبت لينا داك الحديد في الجسم ديالنا. هادشي اللي قالوا لي الاخوات اللي مجربين داكشي، انا كندير داكشي اللي كيقولوا لي، ونتمنى الشفاء لجميع المسلمين يا رب العالمين.